السلام عليكم. انا دكتور زياد مدرة، هكون اشرح لكم من خلال كلينيكال كيس ازاي قدرنا نوصل لافضل حل ممكن في الحالة دي. نتكلم في شوية حاجات كده، يعني مش بيزكس بس حاجات لازم نبقى عارفينها. اولهم التeflon، ان هو تقريبا يعني من اهم الحاجات اللي موجودة عندنا، لازم تبقى موجودة في العيادة. طبعا لو حد عنده سؤال regarding الديسانفكشن والستيرلايزيشن فهو مفيش مشكله فيه خالص، بيتقطع سمول بيسز وبيخش في باوتشز وبيخش الاوتوكلاف ويطلع ونستخدمه زي الفل في بق المريض. تاني حاجه محتاجين نعرفها الوجز والفروق بين الوجز الموجوده في الماركت. عندنا حاجتين مهمين جدا، في الودن ويدج اللي هو الريجولار ويدج اللي بنستخدمه على طول، في الدايموند او البلاستيك ويدج او ساينتفكلي بيسموها الاناتوميكال ويدج. ليه؟ عشان شكل الويدج هنا بيبقى مختلف وما بحتاجش اعمل له تريمنج او كاستمايزيشن، وبينفع في الحالات بتاعه الديب مارجنز زي الكيس اللي معانا النهارده. في حاجه كمان محتاجين نعرفها، الفرق بين السكشنال كونتور ماتريكس والسادل ماتريكس. هما الاثنين provided by company اللي هي تور في ام الروسي، affordable ورخيصه وموجوده في كل حته. الفرق الجوهري اللي بينهم ان السكشنال كونتور بتنفع في السبيسز اللي هي نص ملي لواحد ملي. لو انا عندي سبيس اكبر من كده بحتاج ان انا اجيب حاجه with a wider contour عشان اعرف اجيب كونتاكت افضل مع النيبرنج توث، فهستخدم السادل باند اللي هي تاني نوع. بالنسبه للسادل باند فيها modifications up to 1 2 3 خلاص، يعني على حسب الكيس اللي انا هستخدمها. احنا هنا هنستخدم modification number 3. ليه؟ عشان دي فيها huge gingival extension هتساعد معانا ان احنا نقدر نعمل سيلينج للكافيتي اللي موجوده في الكيس دي. يلا بينا نشوف الحاله اللي عندنا. دي البري اوبراتيف راديوجراف. طبعا البايت وينج اكس رايز هي اهم حاجه في العياده في الريستوراتيف دنتستري عامه، وخصوصا لو انا هشتغل فيكست او ريستوراتيف. هنا الكيس فيها كلاس 2 كافيتي ديستال upper 7. الانتربروكسيمال سبيس ار فيري نارو زي ما احنا شايفين هنا في الاكس راي. ودي الصوره الثانيه، دي الكلينيكال سيتويشن اللي عندنا. طيب هنا هنستفيد ان احنا من الاكس راي عرفنا احنا محتاجين نبدأ الكافيتي بتاعتنا منين. محتاجين ان احنا نشيل ساوند تو ستراكشر عشان نوصل للكافيتي دي. محتاجين وجه سايز عامل ازاي، محتاجين باند شكلها عامله ازاي. هنا في الحاله دي بعد ما شلنا الكاريز طبعا اضطرينا ان احنا نساكريفايس جزء من الاوكلوزال سيرفيس عشان نقدر نريتش الديب مارجن اللي موجوده عندنا. بنبدا بسبليت دام او سبليت ريتراكشن. اقدر اعمل ده اثناء الشغل، فافضل حل ان انا اعمل سبليت ريتراكشن عشان ابعد التشيكس واعرف ابقى فوكست في الفيلد اللي انا شغال فيه. بعد كده حددت الباند اللي انا هستخدمها في الكيس اللي زي دي، اللي هي السادل باند 312 موديفيكيشن نمبر 3. هنجو ثرو دلوقتي ازاي بنعمل ايزوليشن لكيس زي دي ونعمل اوبتيمم مارجنال سيل باستخدام الماتريكس الصح والوجه الصح والتeflon كعامل مساعد. دلوقتي احنا وصلنا للمنظر ده لما حطينا الباند والوجه ما كانش فيه اوبتيمم سيل عند السيرفايكال مارجن، فقررنا ان احنا نعمل اديشنال سيل بتeflon. التeflon زي ما احنا عارفين بنستخدم منه قطع صغيره خالص، بنعمل له باكينج. شويه تيبس اند تريكس كده هيفرقوا معانا جدا. الانسترومنت اللي بنكون بنستخدمها ما تبقاش شارب عشان ما يعملش امبنجنج في التeflon تيب ويطلع بيه تاني. تاني حاجه ان احنا نستخدم وات انسترومنت، لان التeflon هيدروفوبيك، فلما نستخدم حاجه وات التeflon مش هيلزق في الانسترومنت. تالت حاجه نستخدم انسترومنت طويله. يعني انا يوجوالي في الديستال بتاع الابر 7 او اللور 7 في الكيسز فيري ديب بحب استخدم البريدونتال بروب عشان طويل ورفيع واخره راوندد، فما بيعملش امبنجنج في التeflon، وبقدر ان انا ابقى شايف، يعني بيديني جود اكسسبيليتي جود فيجن عشان اقدر اشوف حواليه ويبقى الموضوع. لكن انا لو استخدمت انسترومنت كبيره ممكن تعوق الرؤيه شويه. هنا بستخدم التeflon عشان اعمل اديشنال باكينج اقفل الجاب اللي موجوده سيرفايكل. زي ما احنا شايفين في الفيديو هنا الموضوع مش صعب، بس هو محتاج شويه تيبس والتريكس دي لو مشينا وراها هنعرف نستخدم الموضوع صح ونستفيد منه. بعد ما بنعمل باكينج للتeflon لا وبنتاكد بالبروب الجينجفال مارجن هل لسه في جاب ولا لا،
وبكده نكون وصلنا للاوبتيمم ايزوليشن. زي ما احنا شايفين عندنا في الصورة الوجه from the buccal side والتeflon from the palatal side، ومفيش اي سبيس بحيث ان يبقى عندي اوفر هانج او ان يبقى عندي ليكج ياثر على الريستوريشن بتاعتي. بعد كده عادي نعمل الاسيد اتشنج. انا اي دو سيلكتيف اتشنج، وبعد كده بعمل دنتن اتشنج فور 5 seconds. بحب استخدم بوند براش مختلفه شويه اللي هي الهيري براش. دي ميزتها ان هي بتخش زي ما احنا شايفين في الحتت اللي بين الباند وبين التوث ستراكشر، لان انا لو استخدمت الريجولار بوند براش مش هتوصل في الحته دي، والحته دي مش هيوصل لها الادهيسيف بتاعي، وهيبقى عندي فيها مشكله ان هيحصل فيها مايكرو ليكج، وهتاثر بعد كده على اللونجيفيتي بتاعت الريستوريشن. احنا خلصنا اتشنج بوندنج، عملنا كل التفاصيل دي. I prefer to use bulk fill flowable for the first 1 to 2 mm عند الجنجفال مارجن. بستخدم very thin probe او الفشوره، اي حاجه ممكن تقدروا تستخدموها، المهم ان هي تبقى رفيعه، وابدا اوزع الفلوبل واساعده ان هو يبقى مقفل في كل حته في الكافيتي بتاعتي. بعمل له لايك كيورينج for the as recommended by the manufacturer، اللي هو هيبقى مثلا 20 to 30 seconds على حسب كل شركه والمتطلبات بتاعها. انا هنا استخدمت ال SDR من شركه دان سبلاي. بعد كده هبدا استخدم اعمل سنو بلو تكنيك العادي بتاعنا خالص، او الاج شيل تكنيك، ان انا هحط فلوبل كومبوزيت، احط عليه هيتد بيست، هبدا اعمل ادابتيشن. بستخدم ميكس ما بين البول بيرنشر وما بين البوند براش. ببدا اعمل ادابتيشن للكومبوزيت على الباند بتاعتي very light touches، بطبطب على الكومبوزيت بالراحه خالص لحد ما اتاكد ان كل حاجه سيد وكل حاجه تمام. وببدا اشوف من فيوز مختلفه بكل ولينجوال، واغير البوند براش. بعد ما استخدم بوند براش صغيره ممكن اجيب واحده اكبر شويه بحيث ان انا تديني better adaptation، واقدر اعمل بيها شويه slightly carving للمارجنال ريدج، اتاكد ان مفيش اي remnants، اتاكد ان مفيش اي حاجه عملت contamination للسيرفيس بتاعي. وبكده اقدر اكمل الريستوريشن بتاعتي واعمل كيورنج للمارجنال ريدج. كده انا بقى عندي الاكشل، او عندي حولت الكافيتي from class 1 لكلاس 2. نيجي بعد كده للخطوه الاهم، ان انا اكمل الكافيتي بتاعتي. هنا في الكيس دي برضو استخدمت بالك فيل فلوبل SDR from Dent Supply عشان ابني البلك بتاع او اريبليس الدنتن، لان الكافيتي اتس فيري ديب. فانا هنا عايز حاجه with a good curing depth، وبرضو بوزعه بانسترومنت رفيعه عشان اتاكد ان هو حصل له فلوبيليتي كويسه. لان يعني كلينيكال تيب كده في الكيسز الابر، بالذات الابر مولرز، البيشنت بيبقى قاعد in a supine position، فده بيخلي البالك فيل فلوبل يجري ناحيه ما البيشنت هو مايل راسه، يعني هيبقى في ديستال، فهتلاقي ان البالك في الفلو باللاير بتاعتي شويه سلوبي، مش هتبقى مظبوطه، فبضطر ان انا اخش بانسترومنت رفيعه اوزعها. بعد ما اخلص كيورنج لللاير بتاعت البالك في الفلوبل، بكمل الاوكلوز لاير بكومبوزيت بيست عادي خالص. وبكده نبقى خلصنا الكيس بتاعتنا. ده البوست اوبراتيف اكس راي. مهم جدا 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 ان انا اعمل بوست اوبراتيف اكس راي بعد الكومبوزيت ريستوريشن، عشان اقدر اشوف وايفالويت الشغل بتاعي. هل انا عندي اوفر هانجز، هل في فويدز، هل في حته مش مقفل فيها كويس الكومبوزيت. نيجي للكيس اللي عندنا هنا. احنا عندنا الاكس راي دي مبينه ان الحمد لله عندنا جود سيلينج في الحته الكريتيكال اللي هي السيرفايكال مارجن. ولو ركزنا هو الكومبوزيت اخد شكل الباند اللي احنا استخدمناها بالظبط، احنا ما عملناش اي حاجه اضافيه، احنا جاست ان احنا حطينا ويدج وساعدنا بتeflon عشان نعمل سيلينج، والكومبوزيت followed the contoured matrix، بس ما احتاجناش نعمل اي حاجه تانية. نيجي نشوف الفاينل ريزلت عشان طبعا ده اهم حاجه مع الاكس راي. عملنا الكومبوزيت very well polished very well finished، مفيش فيه اي overhangs، مفيش فيه اي مشكله. شكرا، اشوفكم المره اللي جايه.